السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من إزاي تتدرب في الصيدلية من الصفر خطوة بخطوة. أنا جيت. أتمنى يكون الفيديوهين اللي قبل كده يعني أفادوكوا، حتى لو بنسبة قليلة مش مشكلة، يعني خليك معايا واحدة بواحدة وإن شاء الله تستفادوا بإذن الله. المرة اللي فاتت اتكلمنا عن عيلة السالسيليك أسيد واتكلمنا عن الإيزا كارد. عاوز بس أقول ملحوظة صغيرة كده، لو بصيت في الإيزا كارد هنا هتلاقي انتريك كوتد تابلت، ده بيخليه في جدار الانتستين او في جدار الامعاء، عشان دي الناس تفهم برضو، في جدار الامعاء بتخليه اكثر مقاومه، لان الاسبرين بصفه عامه بيعمل حاجه اسمها كيراتوليتيك افكت على الابيثيليوم سيل، يعني بيعمل تاكل في جدار الامعاء، وبالتالي الايزاكار بيدي لي هنا ميزه واهميه انه بيقاوم التاكل دوت. عظيم عظيم. طيب النهارده ان شاء الله هتكلم عن عيله جديده او نوع جديد اسمها بروبيونيك اسيد ديريفاتيفز، يعني مشتقات حمض البروبيونيك اسيد. طيب اول حاجه هنتكلم فيها النهارده الماده الفعاله اسمها ايبوبروفين، وده موجود في دواء مشهور جدا اسمه البروفين. والبروفين موجود منه تركيزات مختلفه، تركيز اللي هو ال 600 وتركيز اللي هو ال 400 وتركيز عندي اللي هو ال 200. طيب الجرعه القصوى منه كام؟ الجرعه القصوى منه 1200 مللي جرام. يعني ايه 1200 مللي جرام؟ يعني لو هاخد بروفين 600 ده هاخد حبايتين او قرصين في اليوم كحد اقصى. طيب لو هاخد 400 ده يبقى هاخد كام؟ هاخد في حدود 3 اقراص كحد اقصى. طيب لو ال 200 دوت هاخد ك6 اقراص كحد اقصى. طيب العيله دي بتستخدم عليه او بتشتغل في ايه؟ بتشتغل كحاجه مضاده للالتهابات، بتشتغل كمان كمسكنات، كمان بتشتغل كحاجه خافضه للحراره، تمام؟ اللي احنا قلناها المره اللي فاتت لو تفتكروا، حاجه اللي هي النون سيلكتيف كوكس، شغاله على الكوكس بس النون سيلكتيف. ايه هي الكوكس دي؟ يعني في كلمتين كده نلخصهم مع بعض. عندي قلنا 3 انواع الكوكس، كوكس 1، كوكس 2، كوكس 3. ايه الكوكس دي؟ عباره عن مستقبلات في جسم في جسم الانسان. طيب كوكس 1 ده فايدته ايه او بيفيد ليه في جسم الانسان؟ موجود في جدار المعده، موجود في جدار المعده، بيعمل لها بروتكشن، بيعمل لها حمايه لجدار المعده، دي اول فايده ليها. طيب تاني فايده ليها بقى كمان موجوده في الكليه، في الكدني. طب بتعمل لي ايه؟ بتزود لي حاجه اسمها جلوميرال فلتريشن ريت. طيب ايه الجلوميرال فلتريشن ده؟ الجلوميرال فلتريشن ده كل ما يزيد معايا كل ما يكون الكبد اللي معايا او الكليه اللي معايا تكون شغاله بشكل احسن، بيعمل لي فلتره للسموم في الجسم. طيب ثالث وظيفه له انه كمان بيعمل لي بليتلت اجريجيشن او بيعمل لي تغلط للدم. يعني الدم هنا لو حصل لك نزيف، لو الحته دي كده حصل لها قطه، هو اللي بيعمل لي بليتلت اجريجيشن هنا، يبقى ده الكوكس ايه؟ الكوكس 1. لذلك احنا قلنا المره اللي فاتت ان الاسبرين بيستخدم في حاله التغلط او بيمنع تغلط الدم، بيعمل لي سيوله. ليه؟ عشان بيمنع لي الكوكس، والكوكس ده بيعمل تغلط. طب انا لو منعت التغلط دوت كده يبقى هيحصل لي ايه؟ نزيف او هيحصل لي سيوله معايا. يبقى بالفهم كده افهم معايا عشان الدنيا تمشي. طيب وظيفه كوكس 2 ايه بقى؟ كوكس 2 وظيفتها برده موجوده في الكليه، تمام؟ تزود لي الجلوميرال فلتريشن ريت، تمام؟ دي معدل الفلتره بتاعه الكليه، كل ما تزيد يبقى احسن عندي. كمان تاني حاجه بتعمل معايا التهابات مناطق الاطراف كده، بتعمل التهابات هنا والمسؤوله عن الالتهاب. لذلك انا باخد حاجه كوكس او بتمنع الكوكس ده عشان تقلل لي الالتهابات اللي بتحصل معايا هنا. ولو تاخد بالك برضو انا لما امنع الريسبتور بتاع الكوكس ده، لما اعمل له بلوك يعني اقفله كده معايا، الريسبتور ده بيأثر لي على الكليه، عشان اصلا وظيفته او الوظيفه بتاعته الاساسيه انه بيزود لي الجلوميرال فلتريشن. فانا لما اقفل الريسبتور بتاعه ده يبقى انا كده همنع الفلتره بتاعه الكليه، وبالتالي هيحصل لي مشاكل في الكليه. لذلك انا قلت لك من المره اللي فاتت مع الباي الكوفان، اللي بياخدوا باي الكوفان كتير بيحصل لهم ايه؟ بيحصل لهم مشاكل في الكليه. يبقى نرجع لموضوعنا تاني، ان البروفين دوت اللي هو الايبوبروفين، الماده الفعاله اعرفها كويس جدا، في منه التركيز 600 400 200، تمام؟ وتعرف الجرعه القصوى ايه؟ هتاخد من ده حبايتين في اليوم لحد اقصى، ما تزودش عن كده. وهنا معايا 400 في 3 ب 1200، 3 حبايات في اليوم، ده هتاخد منه لغايه 6 حبايات عادي، مفيش مشكله خالص. يبقى ده كده بالنسبه للبروفين اقراص. برضه في منه بروفين شراب بيتاخد للاطفال كخفض الحراره ومسكن مضاد للالتهابات، ولكن ما بيتاخدش اقل من 6 شهور. ودي ملحوظه مهمه تعرفها عندك، ان البروفين شراب ده اقل من 6 شهور مش هينفع اخده، يبقى بعد 6 شهور عادي يبقى امان وتمام وزي الفل. جميل جميل. عندي كمان عيله كمان اسمها كيتو بروفين. تفتكر المره اللي فاتت احنا اتكلمنا على الكيتو بروفين، رجعنا له تاني اهوت، موجود في الكيتوفان. والكيتوفان ده موجود منه تركيز 25، موجود منه تركيز 50، موجود منه تركيز 75. يبقى هو زيه زي مين؟ زي لو تفتكر حضراتكم المره اللي فاتت الباي الكوفان والباي كيتوجيسيك، كمان الباي بروفين. يبقى دي كلها كده عيله نفس الماده الفعاله
تمام. بس الفرق في ايه؟ الفرق هنا التركيز هنا بيبقى عالي شويه 150، هنا التركيزات بتبقى قليله. قلنا المره اللي فاتت ان الادويه ديت مشكلتها ايه بقى؟ ان الناس بتاخدها كتير قوي، ممكن واحد ياخد له 4 5 حبايات من دول. قلت لك المشكله بتعمل على المعده، مشكلتهم تاثيرهم كبير وقوي جدا، من المسكنات القويه جدا، ولكن تاثيرها شديد برضو على المعده وعلى الكلى. خد بالك من الحتتين دول مهمين. الله عليك، احسنت يا ابني والله. برضه نسيت اقول لحضراتكم على معلومه برضه، اللي هو البروفين كولد. يبقى البروفين كولد هو زيه زي الايه، زي البروفين، ولكن ده بيختلف انه في ماده فعاله اللي هو الصودو افيدرين. الصودو افيدرين ده بيستخدم في حالات البرد الشديد، لو واحد مناخيره عنده سيلان في الانف مفيد جدا له، لو واحد عنده احتقان في الزور ده الصودو افيدرين دي ماده مهمه جدا في ازاله الاحتقان سواء كان في الزور او في الانف. يبقى معايا البروفين كولد عرفناه، الماده بس اللي فعاله اللي زياده فيه. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. اتكلمنا عن الكتوفان، قلنا التركيز بتاعه 75، ممكن استخدمه لحد 4 مرات في اليوم، يعني كل 6 ساعات تاخد حبايه عادي. اما ال50 ممكن يتاخد 6 مرات في اليوم، يعني حوالي كل 4 ساعات تقريبا ممكن يتاخد حبايه. والكتوفان ده ممكن ينتهي مثلا لطفل عنده 10 سنوات او 11 سنه يتاخد منه كميه عادي مفيش مشكله، يعني متاح، الدنيا متاحه ومتيسره معاك. الباي الكوفان برضو حته نسينا نقولها، ان الباي الكوفان من الحاجات اللي معايا اللي ممكن اقصها. يعني ممكن يجي لك واحد يقول عاوز حبايه الصفراء، هتدي له الباي الكوفان. اقول لك الحبايه نصها اصفر ونصها ابيض، برضو هو الباي الكوفان. وبرضو معلومه صغيره ليك، تعرف كلمه باي دي ليه بقى؟ عشان في نصين، نص اصفر ونص ابيض. ايه الفرق بينهم؟ ان النص فيهم بيكون سريع في المفعول، يعني بيعمل لي رابيد اكتنج سريع جدا بس بيخلص بسرعه، والنص الثاني بيكون حاجه على مدى طويل وبيطول معاك في المفعول، حاجه بتبقى لونج اكتنج معاك وبتبقى يعني في المفعول بتاعها عشان يشتغل بياخد وقت معاك شويه. برضو عندك حاجه اسمها النابروكسين، ماده فعاله. النابروفين هعرضها لكم برضو عندكم، من ضمن الحاجات اللي هي بروبيونيك اسيد ديريفاتيفز. الطعابه والحلاوه دي اقسم بالله. وبكده نكون خلصنا فيديو النهارده. اتمنى حضراتكم تشتركوا في القناه وتدعمونا ان شاء الله عشان نواصل الفيديوهات اللي جايه باذن الله تعالى. عاوز اقول لحضراتكم حاجه اخيره بس، ليه الناس بتسالني بتقول لي ليه بتعمل الفيديوهات دي كلها؟ اقول لهم الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول اذا مات ابن ادم انقطع عمله الا من 3، من ضمنها صدقه جاريه. فاسال الله سبحانه وتعالى ان يتقبل منا ومنكم، وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.